عاشت شوارع مدينة برشلونة مساء الأحد أجواء فرحة عارمة عقب تتويج الفريق الكتالوني بلقب الدوري الإسباني إثر فوزه العريض على جاره إسبانيول بنتيجة 4-2 ضمن منافسات الجولة 34 من مسابقة الدوري الإسباني الموسم الجاري. والتقطت الكاميرات مشاهد لاحتفالات جمهور برشلونة مرتدين قمصان فريقهم وحاملين لأعلامه الملونة بالأزرق والأحمر، وذلك تعبيرا عن فرحتهم بالتتويج باللقب 27 في تاريخه والذي غاب عن خزائن النادي لثلاثة مواسم. نفتقد أسطورتنا في هذه اللحظة الرائعة، سيعود لنا وسنحتفل بألقاب أخرى معه. لم تفارق ألسنة المشجعين اسم نجمهم السابق الأرجنتيني ليونيل ميسي، وذلك تعبيرا عن حبهم لبطل العالم رغم رحيله عن النادي قبل موسمين. إنه للقب مستحق مع كل المشاكل التي واجهناها، فزنا به عن جدارة واستحقاق، وأفضل ما في الأمر أننا خطفناه من الغريم مدريد. الفريق عمل بجد طيلة الموسم من أجل هذه اللحظة. برصيد 88 نقطة وبفارق 14 عن ريال مدريد الوصيف، حسم فريق البلاوغرانا اللقب قبل 4 جولات من انتهاء منافسات الموسم الحالي.